السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ صباح بخير. راني اخويا يلاه كنجمع شويه ديال لينيرجي. انا كنحشم بزاف، دونك خصني نجمع شويه ديال لينيرجي. يلا نبقى نقول. دونك بما ان الاكثريه ديال الاخوان كاينين، دونك نحاولوا اليوم نهضروا شويه على لي في ديال لا تمبيراتور على لي بانو سولار فوتوفولتايك. بيان سور الا كان شي سؤال حاولوا تحطوه في كومونتير دونك نحاول نجاوب عليه. دونك جربت لوبسيون ديال شي واحد يدخل معنا في لو لايف و بيان سور يناقش معنا ساعه، ما لقيتش كيفاش، دونك نحاول نبقى انا نهضر بوحدي ماشي مشكل. الو دونك الا كنا نهضروا على لي في ديال التمبيراتور على لي بانو سولير، دونك الا كنقولوا لا التمبيراتور كنقولوا اون ديمينيسيون ديال لا طونسيون، دونك باش ما كتزاد لا حراره ديال البانو، دونك باش ما تنقص لا طونسيون ديالو. دونك باش نشوفوا كيفاش كتنقص هاد لا طونسيون الحراره، كاينين بليزيور بارامتر اللي خصنا نعرفوهم قبل ما نناقشوا لي في ديال لا تمبيراتور. اول بارامتر هو لا نوكت. هذيك الكره كتكتب بزاف لي فيش تكنيك ديال لي بانو. لا نوكت سي لا تمبيراتور دوتيليزاسيون دو لا سيلول. دونك الا كانت مكتوبه فرونسي راه كتكتب تي يو سي، ولا كانت مكتوبه بالانجلي نوكت نومينال اوبريتين سيل تمبيراتور. دونك شنو هي هاد النوكت؟ دونك بحال واحد التمبيراتور دو ريفيرونس اللي كيعطيها لينا الفابريكون اللي ميزوري ا 800 وات بار متر كاري. دونك كيبدلو لي كونديسيون عوض 1000 واط كيعطيها لا سيلول ديالنا كنعطيوها 800 واط، وكنعطيوها واحد لا تمبيراتور دو لير ديال 20 دوغري et la vitesse de l'air sur la surface ديال لا سيلول ديال 1 متر بار سكوند، وكنعبروا لا تمبيراتور ديال لي سيلول واش كنشوفوا شحال كتوصل. داكوغ دونك هادو هما لي 3 بارامتر اللي ضروري يكونوا 800 watts par mètre carré, température de 20 degrés et 1 mètre par seconde de la vitesse de l'air. Après, on a le graphique qui a donné une idée là, la température bien sûr de la cellule et la température ambiante. Comme vous pouvez voir, il y a la température. إلا كانت عندنا لا تمبيراتور باغ اكزومبل في 20 دوغري، دونك لو بانو سولير كيوصل تقريبا 37 دوغري. يعني الا كنتي في ورزازات ولا كنتي في الرشيديه ووصل عندك لو بانو ديالك 45، يعني شحال غتوصل في لو بانو ديالك؟ يعني غتوصل تقريبا 80 دوغري. كيفاش كنحسبوا هاد لا تمبيراتور دو موديل؟ وهي مثلا هنا كما قلنا الا كنا في 20 دوغري، دونك لو بانو سولير ديالنا تقريبا غيكون بهاد لي زونفيرون ديال 37 تقريبا، واخا هاد الخط مبانوش.
Alors, donc, كيفاش كنحسبوا la température de la cellule ولا ديال الموديل؟ هي كتساوي la température bien sûr ambiante اللي على برا plus EM هي l'éclairement في les conditions standards، يعني في جميع الأحوال دونك غادي نعطيوه 1000 واط par mètre carré. D'accord. Sur 800 il y a des 800 les là. D'accord. TUC c'est la température d'utilisation de la cellule, c'est la marque, c'est moins 20. Donc moins 20 il y a des 20 de la température de l'air. Par exemple il y a مثلا في واحد البلاصه اللي لا température ambiante فيها 30 ولا نوكس ب 40 بالنسبه لان بانو. هاد لا نوت كنلقاوها في لافيش تكنيك ديال البانو، دونك ما كنجيبوهاش من هنا، كنلقاوها في لافيش تكنيك. الوغ دونك الا درنا لو كالكول غيوصل البانو ديالنا غيوصل تقريبا 64 دوغري. فناخدو ان اوتر اكزومبل الا كنا مثلا في ورزازات كانت عندنا لا طومبيراتور، الا كنا في ورزازات و لا طومبيراتور كتساوي 47 دوغري. Donc la température ديال la cellule ديال الموديل ديالنا غادي تساوي دونك 47 بلس دونك ناخدو لي ميم دوني، دونك ناخدو هادو نيشان هنا دونك ملتيبليكاسيون سي بلس هنا دونك غتعطينا تقريبا دونك دونك تقريبا 70 تقريبا 81 دوغري. يعني الا كنتي في ورزازات ولا في الرشيديه ولا شي بلاصه اللي سخونه في الجنوب، دونك لا طومبيراتور عندك واصله 45 47 لو بانو ديالك غيوصل 81 دوغري. دونك هادو 81 حنا كنشريو لو بانو ديالنا ب 25 دوغري. غنشوفو من بعد كيفاش غنحسبو لي بيرت دو هاد لا طومبيراتور اللي تزاد. نتوما كنشوفو الناس شنو قالوا، واش لا طومبيراتور كتاوغمونتي لا ريزيستانس دو بانو. ما غاديش نقولوا انها كتاوغمونتي لا وي يمكن نقولوا كتاوغمونتي لا ريزيستانس، مي سي اون شوت دو طونسيون تو سا دو طونسيون tout simplement dû à la dilatation de la matière, dû à des vibrations thermiques au niveau de la matière. Bien sûr ما كتبقاش عندنا لا كوندكسيون مزيانه. Je peux inviter des amis. سي رضوان اخويا مرحبا عيط على العائله كامله اخويا مرحبا بك. هو راه العشاء راه ما كاينش. سي ياسين السلام عليكم ورحمه الله. alors donc راه هادي 81 السي ابراهيم بيان سور خصنا ناخدو هادي اون كونسيديراسيون، حيت لا بلوبار ديال لي فابريكون كيعطيونا لا بلاج دو فونكسيونمون ديال الموديل فوتوفولتايك اون جينيرال ما كتفوتش 85 دوغري. دونك سي فريمون 47 سي ان كا لي فريمون ديفافورابل لواحد لا بيريود في الصيف وسط النهار سي دي سويت. ولكن il faut faire attention bien sûr pour éviter le problème ديال l'augmentation de température ديال الموديل. دونك خصنا ديما نحاولوا نحطوا لي موديل ديالنا في ان اندروا اللي بيان ايغي bien ventilé, donc au moins pour assurer un refroidissement naturel ديال le champ photovoltaïque ديالنا. ما نديروش بحال دي انستالاتور اللي كيمشيو يسدوا على لو بانو كامل كيديروا ليه الباب ويحطوه فيس. دونك سا سي ديكونسيي parce qu'on risque de perdre bien sûr كما قلت سي ابراهيم لا غارونتي ديال لو بانو اللي ما كتفوتش bien sûr 85 دوغري. Alors donc نشوفوا الى عندنا par exemple
un panneau solaire des caractéristiques بغينا نحسبوا la tension et la puissance ديالو en fonction de la température. Donc كنبقاو ديما في هاد ليكزامبل ديال الورزازات الا كانت لا température واصله 81 واصله 47 température ambiante صافي دير لو بانو سولير ديالنا غيوصل 81 دوغري. دونك اشنو هو ليفي اللي يمكن يكون على le panneau ديالنا en termes de caractéristiques bien sûr. Alors donc انا نحل واحد لاباج بيضاء يكون سا باش نحلو دونك نبقاو في هاد لاباج. دونك قلنا لا température اللي لقينا ديال لا سيلول هي 81 دوغري. دونك لا température في لي كونديسيون ستاندار هي 25 دوغري. دونك لو بانو كنشريوه في 25 دوغري، ولكن الا دناه مسكين الورزازات كيولي خدام في 81. ايوا الدنيا والزمان هادي كل واحد كيفين كتديه. شي واحد غتديه لي يخدم في برلين، وشي واحد شي بانو غتديه مسكين يخدم في ورزازات باش يطيب مزيان. المهم حنا في الرشيديه راه الشتا كطيح لنا بالنسبه للناس الفلاحه يكونوا فرحانين بعدا. سي رضوان الفلاح دونك اخويا راه الشتا راه كطيح لنا هنا في الرشيديه. الو دونك نرجعوا لهاد ليكزامبل ديالنا. الو دونك قلنا التمبيراتور ديال لا سيلول الا وصلت التمبيراتور امبيونت 47 لقيناها في داك الكالكول اللي درنا لقيناها 81. دابا كنشريو البانو في 25 دوغري. نفترضوا ان خدينا ان بانو سولير لقينا في لافيش تيك ديالو دي كوفيسيون دو تمبيراتور اللي غناخدوهم هما بيتا. بيتا هو لو كوفيسيون دو تمبيراتور، و الفا كوفيسيون دو تمبيراتور تونسيون، و الفا كوفيسيون دو تمبيراتور بويسونس. نفترضوا قالوا لنا مثلا ناقص 0.33 دوغري بار pourcent par degré Celsius. Et ناقص 0.45 بالنسبة لا puissance degré par Celsius. pourcent par degré Celsius. اشنو كتعني شنو كيعنيو هاد لي بارامتر؟ كيعنيو ان بشحال كتنقص لنا لا طونسيون ولا بشحال كتنقص لنا لا بويسونس اون فونكسيون دو لا تمبيراتور. مثلا هنا الا طلعت التمبيراتور ب 1 دوغري كتنقص لنا ناقص 33 ناقص 0.33% ديال لا طونسيون، ناقص 0.45 ديال لا بويسونس. نفترضوا ان بانو سولير عندنا في لا في ام بي ديالو هي 31 دوغري. ان بانو سولير ديال 60 سيلول تقريبا، دونك غادي تلقاو فيه تقريبا 31 دوغري في لا في او في لا في ام بي بي، وتقريبا 38 فولت باردون 31 فولت في لا في او في لا في ام بي بي. لا بويسونس ديالو مثلا 270 وات كريت. دونك هادو كاملهم دي كونديسيون سي ا 25 دوغري. داكوغ في لي اس تي سي. الوغ دونك الى طلعت لا طومبيراتور من 25 ل 81 غتعطينا واحد دلتا تي ديفيرونس دو طومبيراتور اللي باش غتطلع بلا طومبيراتور ديال لا سيلول موا لا طومبيراتور في لي كونديسيون ستاندار. دونك غادي تساوي دونك 81 ناقص 25. دونك شحال غادي تساوي 81 ناقص 29. Donc 56 degrés. Donc on a une différence de température de 56 degrés Celsius. يعني الحرارة تعني عندنا 56 degrés. يعني دلتا delta U pour la puissance delta P
pour la puissance غتساوي delta U هي delta T fois bêta bien sûr fois la tension bien sûr c'est fois U divisé par 100 حيت هذيك en pourcentage. Alors donc delta toujours T fois alpha. المهم اسمحوا لي على هاد الكتابة الزوينة delta T fois alpha fois la puissance. Donc في الاخر الا درنا ان كالكول الا درنا ان كالكول هذه تخرج لنا تقريبا ناقص ناقص 5,7 فولت والأخرى pour la puissance هي 270 fois 0,77 هذه 79 واحد. الوغ يعني لو بانو ديالنا اللي كندير 31 فولت غيولي تقريبا ديال 25 فولت، و البانو اللي كندير 270 واط غيكون تقريبا ديال 190 واط. الا شفتو دونك هنا تقريبا راه مشى لينا واحد البورسونتاج كبير بزاف ديال ليفي ديال لا تمبيراتور. سي حفيظ شكرا السي الحاج، الله يحفظك اخويا، مرحبا بك مع الناس ديال السولير. في هاد لا بارتي ديال لي فيت لا تمبيراتور على لي بانو فوتوفولتايك. دونك كيما حسبنا داخلين ان اكزومبل ديال ان بانو سولير اللي خدام في زي دونك لقينا ان لا تمبيراتور ديال الموديل، دونك نديروها رابيل بالنسبه للناس اللي يلاه جاو رابيدمون. دونك قلنا ان ان بانو سولير عنده une caractéristique اللي كتسمى على النقط لا تمبيراتور دوتيليزاسيون دو لا سيلول، اللي هي ان بارامتر اللي كيتعبر عن 800 واط par mètre carré et 20 degrés de température de l'air et 1 mètre par seconde température la vitesse de l'air sur la surface ديال le panneau solaire. Donc عندنا un paramètre اللي كناخذوه en considération comme référence باش كنحسبوا la température ديال un module ولا un panneau solaire. Donc عندنا هاد لا فورمول اللي خصكم تعقلوا عليها bien sûr اللي تكتبوها، c'est la température de la cellule كتساوي la température ambiante plus EM, c'est clairement les conditions standards. Yani, en général, quand on a 1000 sur 800, il y a des puissants liés la note, multiplié par donc TUC, sa température d'utilisation de la cellule, ou bien la note, moins 20. Ou quand on a la température de la cellule. Dina l'exemple, maintenant, on a la température ambiante 30, donc on a le panneau ديالنا كتكون فيه 64 degrés. وخدينا l'exemple ديال WZZ. إلا كانت فيها لا تمبيراتور 47، لقينا أن لا تمبيراتور غادي تكون 81 دوغري. داكوغ. والأخ إبراهيم عطانا واحد لا قماح اللي مهمة، قالك أن لو بانو إلي غارونتي à 85 دوغري. دونك يعني خصكم ديما تاخدو اون كونسيديراسيون أن لو بانو ديالكم خصكم تحطوه في واحد البلاصة اللي مهوية pour assurer la ventilation, un refroidissement naturel ديال لو بانو ديالك باش ما طلعش فيه لا تمبيراتور، باش ما يضيعش ليك بزاف ديال لو روندمون. وحاولنا نحسبوا ليكزامبل ديال ان بانو سولير اللي عنده سيغتان كاركتيرستيك اللي هما كوفيسيون تمبيراتور تونسيون بيتا اللي هي ناقص منفصله 33% بار دوغري سلسيوس، والفا اللي هو لو كوفيسيون تمبيراتور بويسونس اللي هو ناقص منفصله 45% بار دوغري سلسيوس،
و لا طونسيون بو ماكسيمال دو بويسونس ديال 31 و اون بويسونس كريت ديال 270 ولقينا ان لا ديفيرونس دو تمبيراتور هي بيان سور 56 اللي هي 81 ناقص 25 في الاخر لقينا ان لا دلتا يو ان البانو ديالنا غينقص لينا تقريبا 6 فولت و غينقص لينا تقريبا 80 واط دونك 80 واط بارابور ا 270 دونك سي ان بورسونتاج لي قريب تقريبا ل 30% من البانو ديالنا. دونك الا عندك ان شون فوتوفولتايك ديال 3 كيلو وات دونك بليفي دو التمبيراتور يمكن تمشي لك 1 كيلو وات يعني تبقى لك غير جوج سكيفي غيطيح لك لو روندومون ديال لانستالاسيون ديالك. Coefficient de vent, c'est possible, mais là, c'est un calcul de, on peut dire, de système. On va avoir une idée là, lequel est défavorable le panneau ديالنا. غالبا إلا كنتي في واحد البلاصة مثلا إلا كنتي في ديك البيوت اللي سيال كلار وما كاينش لو فون في الصيف اي تو تما فين غيكون عندك لو كان لي ديفافورابل. يعني هنا اون شيرش با ا ديتيرميني زعما لو فونكسيونمون اوبتيمال ديال لو بانو لو كومبورتمون ديالو في دوك هادي ما اون شيرش لو كان لي بلو زعما لي ديفافورابل يعني لو بير دي كا بور افوار اون ايدي اللي غادي باش ناخذها اون كونسيديراسيون في لو ديمونسيونمون ديالنا سورتو لا كومباتيبيليتي طونسيون مع لوندولار. هاد لو بروبليم ديال لا شوت دو طونسيون ديال لو بانو سولير كنلقاوهم اون جينيرال في لي انستالاسيون دو بومباج سولير لي انستالاسيون l'installation photovoltaïque en général bien sûr mais par exemple avec une installation un variateur de vitesse l'effet une plage de tension MPPT donc يمكن يكون عندك مشكل ديال يمكن يكون عندك مشكل de la tension donc le problème ديال الفارياسيون ديال la tension اش المشكل غيدير لك دونك بارفوا كتوصل وسط النهار اي سورتو في لي انستالاسيون اللي ما كيبغوش يكثروا لي بانو مثلا اللي عندك لو فارياتور ديالك مثلا فيه لا طونسيون مينيمال ديالو هي في لا بلاج دو طونسيون نمشيو ناخذ واحد لاباج بيضاء. Donc il a un variateur par exemple la UMPP dialo attention la tension dialo la plage de tension dialo هي مثلا 250 800 donc il a une petite installation bien sûr كتشوف la compatibilité de tension ولكن انت ما غاديش تبغي تكثر لي بانو ولا عندك اون بومب باغ اكزومبل دو 1 كيلو وات ولا 1.5 كيلو وات ça veut dire 2 chevaux donc خصك دير لو مينيموم ديال لي بانو bien sûr avec une compatibilité tension donc les installateurs شنو كيديروا donc الا كيكون عنده ان بانو سولير اللي في لا في او سي ديالو 37 فولت Donc, 37 volts à 25 degrés. Ça veut dire les conditions standards de test. Alors, donc, pour calculer le nombre des panneaux par chaîne, ça veut dire en série, donc, شحال من panneau غادي تعطيه. Donc, là aussi, on se met là. Ça va être là ici. Attends, تقريبا 6.7 يعني نقولو 7 ديال لي بانو
داكوغ. الانستالاتور ديالنا نفترضوا انه كاع خدم، الا خدم بالفي ام بي مثلا، هذه كانت لا في او سي، الا كانت لا في ام بي ديال البانو 31، دونك غيدير هنا 31، غيدير مثلا 250 على 31. دونك شحال تعطينا؟ تعطينا 8 ديال لي بانو. داكوغ. دونك نخدمو بعد. دونك غيدير لي انستالاسيون ديال 8 ديال لي بانو. دونك الكومباتيبيليتي طونسيون كاينه ماشي مشكل، ولكن هادشي 25 دوغري. هاد لو بانو قلنا الى وصلت التمبيراتور فوق زد 47، دونك البانو ديالنا وصل 81 دوغري، يعني عطانا واحد لا طونسيون ديال 25 هذا ديال 25 فولت. دونك هاد 8 ديال لي بانو فاش غيوصلوا، فاش غتطلع لا طمبيراتور ديالهم وصلوا 81، لا طونسيون ديالهم غادي تنزل، يعني تولي عندنا 8 فوا 25. دونك شحال غادي تعطينا؟ 200 فولت. Ça veut dire le variateur ديالنا خرج لينا من لا بلاج دو طونسيون دو فونكسيونمون ديالو. دونك الا عندك، الا كان كيخدم ما بين 800 و 250، دونك اون فوا وليتي هنا في 200، يعني لو روندمون ديال لو سيستيم ديالك غادي يكون ناقص بزاف. دونك سكي في la production au niveau du système ديالك غتكون ناقصه بزاف. دونك اشنو غيجيب لك هذاك الشيء؟ ان لو كليون ديالك بارفوا كتكون عنده اون انستالاسيون في الصيف، كيجي كيقول لك راه عندي ان بروبليم ديال ان الانستالاسيون ديالك كتوصل وسط النهار وكينقص ليا الروندمون. دونك علاش كينقص ليا هذاك الروندمون؟ تو سامبلومون حيت وسط النهار كطلع لا طومبيراتور، بيان سور، وكينقص لا طونسيون، كتخرج من لا بلاج دو طونسيون ديال لونديلور، وكيكونوا عندنا دي بيرت بيان سور. انا دونك سي ايوب ماري، هاد المشكل غالبا في البومبا ديال 3 الخيل 12 بانو، فاش كيبرد الحال كيتزاد طونسيون. هذا سي ان اوتر بروبليم، سي توجور عنده علاقه بلا طونسيون. انا فاش كيبرد الحال كطلع لا طونسيون ديال لو بانو. دونك هنا الا شفتوا هاد ليكزامبل اللي خدمنا على 250، سافو دير في الصيف الا طلعت لا طومبيراتور. دابا نفترضوا ان الا عندنا واحد لا بومب اللي كبيره وما بغينا نكثروا ليها لي بانو، سافو دير غنزيدو في النومبر ديال لي بانو اللي غنديرو اون سيري. دونك اش من مشكل غيكون عندي في هذه الحاله؟ انني غناخذ توجور هاد 800 وكنقسم على لا طونسيون ماكسيمال اللي يمكن يوصل لو بانو. شنو هي لا طونسيون ماكسيمال اللي يمكن يوصل لو بانو ديالي؟ هي 37 فولت، يعني 800 مقسومة على 37، دونك غتعطيني تقريبا 22 بانو. دونك لو نومبر غتعطيني تقريبا 22 بانو باغ شان. 22 بانو باغ شان راه إلي كومباتيبل اون طونسيون مع هاد لا طونسيون ا 25 دوغري. نفترضو انه عندنا واحد النهار في ليفير بارد الحال، بيان سور نقولو تحت الجبال، حيت اليوم ما خرجش الشمس، ديال اليوم الصباح بكري لا طونسيون لا طومبيراتور ديال لي بانو غتكون ناقصه بزاف. اون فوا لي بانو كيكونوا اوكليغي، دونك غادي يطلع لا طونسيون ديال لي بانو، يعني غنولي نحسبو انا لا طومبيراتور ديال لي بانو. باغ اكزومبل الا حسبنا لا طونسيون ديال لي بانو ا موان 10 دوغري، غنحسبوها من لي ميم زيتاب باش حسبنا هاد
هاد 25 دونك كتعطينا تقريبا في هاد لوكا تعطينا 42 فولت. 42 فولت إلا ضربناها في 22 بانو غتعطيك 900 غتعطيك 924 فولت. راه فتي لا بلاج طونسيون ديال لو فارياتور ديالي. إلا كانت لا طونسيون ماكسيموم ديالو هي 800 دونك كيكون لو ريسك انه يتحرق. إلا كانت بروتيج جوسكا 1000 فولت دونك معليش يتحرق، ولكن الفونكسيون ديالو غادي يكون ناقص ولا غيوقف، يعطيك واحد ليرور ديال سور طونسيون. Donc هذا بالنسبة ce qui concerne l'effet de la température. Donc si vous avez des questions, voilà là. ما تنساوش تبارطاجيو وتعرضوا على اصحابكم يتعشاو معنا بالشمس. D'accord, monsieur Amadou Ibrahim. Alors, si vous avez une question, Amadou, c'est à toi. C'est Abdelhakim. Pour l'effet de la température sur le courant, c'est vrai qu'il y a un effet, mais on peut dire que c'est un effet négligeable. يعني إلا لقيتي l'effet de la tension il est à 0,33%، غادي تلقى l'effet ديال le courant 0,005-3%، يعني négligeable devant vraiment la variation ديال la température. سي جمال الرحالي، مرحبا الناس ديال الأصيلة، كي وصلت اخويا صافا؟ شكون من الاخوان اللي كان معنا من الديبي ديال اللايف حتى لدابا اللي متبع معنا هاد الكالكول اللي درنا يقول انا حاضر. دونك باش نعطيو واحد ليكزيرسيس، المهم المجتهد ديال هاد الليله راه غادي نعطيوه شي كادو ان شاء الله.
Alors, نهضرو شوية على لي كومبوزون ديال ان بانو سولير فوتوفولتايك. دونك نشوف قبل واش كاين دي كيستيون. ايوا دونك مرحبا سعد الحكيم اخويا. دونك الى من بعد الا ما فهمتيش شي حاجه في هاد لابارتي ديال لي في ديال التمبيراتور ممكن تصيفط ليا بار واتساب ولا تصيفط ليا بار ميسنجر. ولا عندك دوطخ كيستيون ماشي مشكل. Alors, donc نشوفوا هاد لابارتي على لي بانو سولير فوتوفولتايك لي كومبوزون ديال ان بانو سولير فوتوفولتايك. Alors, donc, bien sûr, un panneau solaire photovoltaïque, c'est un ensemble de les cellules photovoltaïques. Donc, c'est plusieurs cellules en série. Le plus important, c'est en série. Mais la question qui se pose à chaque fois, est-ce les panneaux solaires qui sont les cellules qui sont en série ou en parallèle? ماشي اون باراليل في ان موديل فوتوفولتايك. دونك شي واحد الا عنده لا ريبونس قبل ما نجاوب نشوف الا كاين شي واحد يقول لنا علاش لي سيلول فوتوفولتايك كيداروا اون سيري في ان بانو وماشي اون باراليل. Alors, j'ai explication à l'aide dimensionnement des composants de protection. غادي تكون ان شاء الله جايه في البروغرام ديالنا سي انوار. دونك دابا اليوم يلاه غنبداو بلي نوسيون دو باز بلا بارتي فوتوفولتايك على لي بانو انسي دو سويت. من بعد غنشوفوا لي سيستيم اوتونوم لي كومبوزونت ديالهم لو ديمونسيونمون. المهم احنا غاديين ما حدنا في الدار والكورونا، احنا غاديين كل ليله مع 8 حتى 9 ان شاء الله. دونك غنديرو اون بارتي بيان سور الا كنتو كتبارطاجيو باش يكون عندي بزاف ديال لي في باش نفرح، باش ما يجينيش النعاس هاد الليله. حيت يلاه 27 واحد 27 مجتهد. دونك جاني القنط شويه. الو بونسوار. alors c'est Abdelhakim. Donc نعاود لا كيستيون علاش كنديروا لي سيلول اون سيري وماشي اون باراليل في ان موديل فوتوفولتايك. سي Abdelhakim قال لك باش نوغمونتيو لا طونسيون ولا بغينا نوغمونتيو الكورون خويا كيفاش كنديرو باراليل بور اوغمونتي لا طونسيون. راه سي اش بين دا باراليل بور اوغمونتي لا طونسيون. راه كنديرو اون باراليل بور اوغمونتي لو كورون اون سيري بور اوغمونتي لا طونسيون. سي جمال عطينا ليكزارسيس غير سمعتي الكادو اخويا بغيتي ليكزارسيس صافي راه تنادي معايا الحال. La tension, donc la réponse pour avoir un courant minimal, d'accord. La somme des tensions, donc Yacine, c'est inséré pour augmenter l'intensité. C'est Yacine. Alors, en série, pour augmenter la tension, en parallèle pour augmenter l'intensité. Ça fait quoi? Jamal, pour augmenter la tension, pas le courant. Pour augmenter la tension. Oui, donc on en série bien sûr pour augmenter la tension, mais laisse me en parallèle. Laisse me en parallèle. Oui, شي واحد يقول لنا علاش ما كنديروش اون باراليل. Alors donc
En parallèle, pas augmenter le courant. Parallèle n'augmente que le courant. En série, n'augmente la tension. Oui, vous pouvez nous expliquer encore pour la dernière fois. Amado, pour quelle partie? Donc, pour la partie de l'effet de la température, après la fin de la vidéo, de live, vous pouvez revenir à la vidéo, comme ça, vous aurez le temps pour revoir l'explication concernant l'effet de la température sur la puissance et la tension. Maintenant, la question, c'est pourquoi on met toujours des cellules en série et pas en parallèle. La plupart des gens, ils ont dit que c'est pour augmenter la tension. C'est correct, mais pourquoi en parallèle? Alors, Hakim, ما كنديروش parallèle حيت البانو كيعطي suffisamment de courant. شحال ديال الكورون اخويا كيعطي؟ Yassine, parce que les panneaux ayant juste 37 volts. 37 volts حيت كنديرو 60 سيلول اخويا. إلا زدنا لو نومبر دي سيلول غتزاد لا طونسيون. كاينين دي بانو ديال 120 سيلول كيعطيو تقريبا 72 فولت. كاينين دي بانو ديال 240 سيلول كيعطيو 120 فولت تقريبا. بيان سير دوان لومبيراج غادي يكون كبير بزاف داكوغ حيت البانو راه جينيراتور دو كورون. أيوب مريضة pour éviter les pertes ديال اش سي أيوب. لي بيرت ديالاش السي ايوب باش نزيد نفهم مزيان حيت قلت لي بيرت donc si on met en pareil il faut avoir une section comme on a ولا كيعطي 3 فولت تقريبا. علاش كنديرو اون سيري ديجا حيت عندنا دو بارامتر اللي مهمين بزاف. عندنا لا tension bien sûr elle dépend de la jonction, ça veut dire la cellule qui واخا تكون كبيرة la tension ديالها il dépend de la jonction. يعني ما غاديش تبدل واخا كنبدلو la surface ديالها. شوف واش فوالا. Donc là شفتو هنا الا خدينا 3 cellules avec différentes caractéristiques. خدينا cellule وحده داكوغ اللي فيها 10/10 تقريبا في لا سورفاس وخدينا النص ديالها 1/2 وخدينا الربع ديالها. يعني بدلنا بحال الا عندنا 3 cellules اللي avec des différentes surfaces. الا شفتو هنا la variation ديال la tension en fonction de la surface ما كتبدلش la tension. اللي variable هو le courant et bien sûr la puissance حيت la puissance كتساوي U fois I. donc إلا نقصات I غادي تنقص la puissance c'est normal. alors يعني إلا بغينا نزيدو le courant il suffit de نزيدو من la surface ديال les cellules. ça veut dire عوض الفابريكو ما يدير des cellules en parallèle كيدير des cellules اللي عندهم des dimensions de découpage
tout simplement. يعني c'est pas la peine انه يزيد les câbles ويزيد السوداج ويزيد pas mal ديال les étapes في الفابريكاسيون. Donc كيديروا كيزيد juste في la surface. D'accord. Ou déjà bien sûr كاين واحد la surface اللي maximale, ça veut dire واحد le courant maximal. Les mêmes photos actuellement sur le marché, on est à تقريبا à 9 ampères. Donc هذيك 9 ampères, donc هو الماكس اللي يمكن يسبورتي le contact avant et arrière. D'accord. Donc il a la puissance du champ photovoltaïque, donc نزيدو la tension. داكشي علاش كنديرو plusieurs cellules en série. Donc pour augmenter la tension, باش تكون عندنا déjà une compatibilité de tension, bien sûr pour les applications ديالنا. Donc l'application صغيرة كاع غادي تلقاها une batterie de 12 volts. Une batterie de 12 volts غتحتاج تقريبا 14,6 volts باش تشارجيها. Donc خصك ان بانو اللي يعطيك اكثر من 14,6 volts. يعني خصك تقريبا شاك سيلول كتعطي تقريبا 0,6 volts. يعني خصكم مينيموم واحد 36 سيلول. دونك هادو لي بانو ديال 36 سيلول اللي كنسميوهم دي بانو دو 12 فولت، ولا 72 اللي هما دي بانو ديال 24 فولت، ولا لي بانو ستاندار اللي كنلقاو اكتويلمون سور لو مارشي اللي هما دي بانو ديال 60 فولت. داكور. دونك علاش كنديرو اون سيري ما كنديروش اون باراليل؟ حيت الا بغينا نزيدو لانتونسيتي كنزيدو لا la tension, le nombre des cellules. Le nombre des cellules, la tension, elle dépend du nombre des cellules, et l'intensité, elle dépend de la surface des cellules. Et bien sûr, la puissance dépend de la surface du nombre fois, bien sûr, c'est fois la puissance unitaire de chaque cellule. Alors, c'est Ibrahim qui est la formule. Donc, j'espère que j'ai la question اللي حطينا قبيله ديال le nombre علاش كنديرو لي بارون en série, les cellules pardon en série ماشي en parallèle. Donc j'espère اننا جاوبنا عليها. بالنسبه للناس اللي ما سمعوش la réponse ولا la question حتى هي ما سمعوهاش، donc في la fin de la vidéo ديال اللايف يمكن نرجعوا لا فيديو bien sûr ويعاودوا يسمعوا مع راسهم. سي ابراهيم اسد، سي ابراهيم اللحية، على سلامتك اخويا، مرحبا. قال لك اودي سي ابراهيم quelle formule vous utilisez pour calculer la section des câbles. Voilà, donc normalement مازال غتجي عندنا في البروغرام، دونك في واحد لايف يجي من هنا لقدام ان شاء الله بالنسبه لا سيكسيون ديال لو كابل. ولكن كومين باش ما يبقاش فيك الحال اخويا نكتبها لك هنا الا عجباتك، الا ما عجباتكش المهم خاصها تعجبك. نشوفو شي باج خاويه. Voilà. Alors, donc la section ديال الكابل، أول حاجة خصنا نهضرو على لا chute de tension اللي ما خصهاش تفوت 3%. داكوغ، اللي هي 0,03 ديال لا طونسيون. داكوغ، دونك هادي اللي ما خصناش نفوتها ان سيستيم فوتوفولتايك، ما خصناش نفوتو 3% ديال لا chute de tension. Alors, il a la tension. شحال كتساوي la tension pardon U كتساوي RI ياك لوا دوم. donc R غتساوي le I sur I اللي هي le volt sur ampère اللي هي le ohm. D'accord. Et la résistance كتساوي
la résistivité linéaire des matériaux fois la longueur des circuits. On a 2 L. Ça veut dire 2 fois la distance, bien sûr, de circulation, divisé par la section. D'accord? Donc, on a la section. Donc, la section, on va dire ρ 2L sur R. On va dire ρ. Et il y a la résistivité linéaire. L'unité de ohm mètre. D'accord? Fois. Donc, pour les unités, on dit ohm mètre, on dit mètre. Donc, on dit mètre carré. Donc, on dit, on va aller dans l'ohm. On a la section ρ ohm mètre fois 2L. Le R, غنبدلوها بلا فورمول ديالها. دونك حنا نحسبو هنا فوالا. دونك فوالا. دونك نخليو دلتا او هنا. داكوغ. ونعطيوها دلتا او هنا. اي ابخي دلتا او غنبدلوها 0,3 فوا او. داكوغ. باش نحسبو لا ريزيستانس ديال لا بارتي ديال لا شوت دو طونسيون، ليكيفالونس في لا شوت دو طونسيون اللي عندنا. دونك دلتا او دونك هي هادي. انا دونك غنبدلوها بلا فالور ديالها. داكوغ. دونك غادي تساوي 0,03 U sur I. Alors, donc on fois I sur 0,03 fois U. Donc il y a la section minimale du câble. C'est une section minimale. ولكن باش تختار ان كابل راه عندك دو بارامتر، عندك l'intensité et la section. خص يكون عندك جوج لي كونديسيون، يعني خص لا سيكسيون ديال الكابل اللي غادي تختار، خص سيكسيون دو كابل تكون supérieure égale à la section اللي كالكولي، et le I ديال الكابل supérieur و égal à هاد ال I. خص يكون فيه جوج لي كونديسيون، حيت بارفوا يمكن تحسب لا سيكسيون تلقى فيها واحد لا فالور اللي صغيره ولكن لانتونسيتي كبيره. علاش؟ حيت لا لونغور عندك صغيره، دونك ضروري انك تختار بجوج لي بارامتر. فين كا سي ابراهيم اللحيه؟ واش مزيان ولا نعاود؟ سي ياسين عتيق، j'ai besoin de documentation sur les panneaux photovoltaïques pour faire fonctionner un robot flottant sur l'eau. هادشي مزيان عندك هاد سي ياسين. ماشي مشكل، تصيفط ليا في بريفات، تصيفط ليا على الميساج وشوف الا نصيفطلك شي حاجه خويا. مرحبا. انا دونك نشوفوا واش كاينه شي كيستيون اخرى. سا سخا لا ديرنيير كيستيون. دونك راه قلنا راه اللايف فيه غتكون فيه ساعه اللي هي المكانه، دونك راه بقات لينا جوج ديال الدقائق. الا مازالين لي كيستيون في هاد جوج دقائق، دونك سينو نقول لكم تصبحوا على خير حتى غدا ان شاء الله مع 8. سي ابراهيم قال لك سي كلير. ايوا خويا كنشكروك حيت سي كلير. دونك بيان سور الا عندك شي غومارك اخويا غير قول، ما تحشمش، راه ما غاديش نرفع عليك دعوه التشويش. اخويا راه كطيح. سي سعيد مرحبا اخويا، على سلامتك. راه الشتا كطيح لنا والبرق والرعد وداك الشيء. القضيه مزوله عندنا اخويا في الرشيديه هنا.
سي ابراهيم قال لك 0.02 مليمتر كاري. وي يمكن تكون عندنا هذه القضيه الا عندك هذيك لا لونغور صغيره بزاف. بارفو مثلا اللي كنت كديمونسيوني الكابل اللي غيكون ما بين الباتري وريغولاتور دو شارج، انت عندك بزاف ديال لي بانو، يعني عندك تقريبا واحد 60 امبير باغ اكزومبل، ولكن لا لونغور عندك نص متر. دونك فاش غتحسب غتلقى لا سيكسيون صغيره بزاف، تلقى فيها باغ اكزومبل 1 مليمتر، ولكن 1 مليمتر ما غاديش دوز لك هذيك لا كومباتيبيليتي في لا سيكسيون. لو مينيموم ان ما تفوش لك ديك 3% ديال لي بيرت، ولكن ما غاديش دوز لك 60 امبير. دونك انت خصك تقلب على الكابل اللي فيه هاد لا كونديسيون اللي يكون كبر من هذيك 1 مليمتر وكيسوبورتي 60 امبير. يمكن تلقاه انت 16 مليمتر ولا أكثر. ايوا تصفى على خير الاخوان. دونك راني فت دابا ب29 ثانيه. دونك كل واحد فيكم غنصيفط له فاكتور ديال الفاكتور اللي هضر 30 ثانيه اللي مازال هاد 24 اللي حاضر معنا. فاكتور اليوم هاد 24 ثانيه اللي سته. دونك ميرسي بوكو الاخوان، نتمنى انكم استفدتوا معنا في هذه الساعه، واخا قليله، واخا شي مرات انا فيها الهضره بزاف والكتابه ديالي خايبه، كاين ماشي مشكل، صبروا معنا. دونك غدا ان شاء الله مع 8. دونك الحاضر من الغايب معكم جواد ايتراب من اسوسيتي ميزان مروكان انستيتيو فور سولار انرجي، وتحيه لكم وتشاو.